ان شاء الله واكيد واكيد غادا نقول واصلا كاينه شي حاجه غتكون ان شاء الله باذن الله. خلي هاد المره نقولوها فوقتها باش ما تحرقش وباش ما نبقاوش قوسوا علينا. اي 10 د الافلام في المغرب من الحمد لله دابا عاود مثلت الحادش، ولكن كان فيلم اميريكو ماروكان، مي غتلقاوني ان شاء الله في حوايج اخرين جايين اللي جاي احلى. هذا هو المبدا ديالي في 2018. غتشوفوني في رمضان ان شاء الله بطريقه جديده وغتعجبكم. غتكون ان شاء الله شي حاجه جميله وزوينه باذن الله. غنفاجئكم حتى انا كيعجبني مره نغفلكم بحال الطاكسي، حتى جيت وغفلتكم بالطاكسي، دونك خلوني نغفلكم حوايج اخرين ان شاء الله.